ولما قال رب أرني أنظر إليك قال نعم. قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل عم الشيخ محمود. يا عيني يا سيدنا، يا عيني يا عيني يا عيني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. يا عيني يا عيني. في ضمك فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أكبر. الصلاة على حضرة النبي. هنعمل أداء يا عم الشيخ. عليه الصلاة والسلام. سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. الله. صلي على حضرة النبي. الصلاة على النبي يا عم الشيخ. سبحانك
الشيخ محمود. صلى على حضرة النبي يا علم. الإجابة كده فريز والله. صلى على حضرة النبي. فخذ ما آتيتك